وصلي وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ثم أما بعد، فأشكر الله جل وعلا أولا وآخرا، فله الحمد والنعم. فهذا دين الله جل وعلا قرآنا وسنة، والله جل وعلا هو الذي يعمل له. الله جل وعلا هو الذي يعمل له، كما يعني يتردد على ألسنة البسطاء منا العمل عمل ربنا. فعلا أنت تبذل، والله جل وعلا هو الذي يعمل لهذا الدين. وكم من مشروع دخلنا فيه وما كان يخطر ببالنا أن يسير، وتفاجأ أن الله جل وعلا جعل له القبول ويسر أمورا ما تدور بالبال ولا تخطر بالخيال، ليس لطاقة منا ولا لبذل منا، وإنما لأنه دين الله جل وعلا. فلعل لحظة صدق أو إخلاص يجعل الله جل وعلا لها القبول، وينشر الله جل وعلا دينه في الأرض. نسأل الله تعالى أن يستعملنا إياكم في مرضاته. وإن كانت لي من كلمة، أنا أعلم أن إخواني الأفاضل قد سبقوني وهم أهل سبق في الكلام، ولكن أعلق على هذه الكلمة التي يعني تؤثر فيها شخصيا، كلمة كنوز السنة. كنوز السنة فعلا سنة النبي صلى الله عليه وسلم مليئة بالكنوز، وتحتاج إلى بحار ماهر أو غواص يعني نحرير يقلب ليخرج هذه الكنوز، وهي سهلة. يعني أنا أقول ببساطة، الله جل وعلا يسر لنا الجنة رخيصة، وهي سلعة غالية صح، لكن ربنا رخصها. دايما بحب أضرب هذا المثل. لو أنت حضرتك بتخرج كل يوم من بيتك ماشي رايح شغلك، وأنت رايح في الطريق بتعدي على معرض سيارات، شايف في شارع مثلا الخلفاء الراشدين مليان معرض سيارات زي أخونا محمود، طول ما أنت بتعدي على معرض سيارات. فيعني في يوم من الأيام في يوم من الأيام قلت عقلك وشايف عربية كده بي ام ميتاليك آخر موديل، فقلت عقلك في يوم من الأيام قلت المسألة العربية دي بكام؟ فسألت بكام دي؟ قال لك دي ب 600,000. بنعت ريقك أو ما عرفتش تبلع ريقك، وعديت وقلت تبت إلى الله، أستغفر الله من سؤالي، وخلاص أول وآخر مرة. وهي 600,000 جنيه ده أنا يا دوب دي الله يرحم الشيخ كشك يا دوب أموت تحتها يعني، إنما خلاص يعني. فكل يوم تعدي تغض بصرك وتبعد، زي ما ربنا قال ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم. يعني أنت مطالب أن تغض البصر عن الدنيا أصلا، زهرات الحياة الدنيا لا يفتنهم فيه. لكن في يوم من الأيام بعد سنة من المرور وتغض بصرك سنة، فوجئت إن في إعلانات وفي أنوار وفي أصوات عالية. في إيه؟ أصل معرض السيارات ده عامل أوكازيون على إيه؟ على السيارات، أوكازيون على السيارات. فقلت يلا خلاص هقل عقلي تاني، ودخلت تبص على السيارة اللي هي كانت بكام؟ 600,000. لقيته عامل عليها أوكازيون بيبيعها ب 60,000، بلاش أقل من كده، ب 60,000. يبقى أوكازيون بقت ب 10%. معقول الكلام ده؟ و 600,000 يبقى ب 60,000 أو 60,000. طب وهي بره بتاع بكام؟ ب 600,000. وده ب 60,000، ده بيضحك علينا. لا ده فوجئت إن ابن خالك جه راح شارع عربية دفع 60,000 واشترى عربية وخرج. شوية واحد صاحبك اشترى عربية وخرج، الكلام بجد. واحد تالت هم 20 عربية خلص 15 ما عادش إلا. تعمل إيه؟ تسأل زوجتك معاك فلوس؟ معيش إلا 15,000 جنيه من البنات. طب وأنا معيش إلا 20,000 جنيه، كنت نفسي أشتري مش عارف. طب أعمل إيه؟ معايا 40,000 جنيه وعربية ب 60,000 جنيه وتمنها أصلا 600,000 جنيه. تعمل إيش لها؟ تصرف تعمل إيه؟ تستلف فلوس عشان تشتري عربية؟ ليه؟ فرصة. لأنها فرصة. العربية غالية وده مش تمنها، وفرصة آخدها إن شاء الله أبيعها بعدين. في أي زنقة أبيعها. ده تتباع بسهولة. بس فرصة دلوقتي 60,000 إن شاء الله استلف. هي دي الجنة. الجنة سلعة غالية، لكن الله جل وعلا جعلها لنا رخيصة. زي ما النبي قال صلى الله عليه وسلم: الجنة أقرب إلى أحدكم من شراك نعل. الجنة قريبة قوي، معناها غالية. ألا إن سلعة الله غالية،
لكن بفضل الله تعالى ممكن بكنز من كنوز السنة تعمله تدخل الجنة وفي أعلى درجاتها. فأنا أريد من أخي الشيخ هيثم جزاه الله كل خير، يكون الشيخ هيثم نبيل ربنا يحفظه له باع طويل، ويعني سبقنا في البحث في أبواب السنة لإخراج الكنوز. أنا نفسي بقى يكون الشيخ هيثم يطلع لنا بقى الكنوز بقى، الحاجات اللي هي الهدايا، أو بتعبير بسيط الأعمال اليسيرة التي تنال بها أجور عظيمة موجودة. هي دي كنوز السنة، هي دي كنوز. يبقى عمل بسيط تنال به أجرا عظيما. على سبيل المثال، على سبيل المثال هو أن ربنا ذكرني الآن. لا أقول ليه؟ ليه؟ ده سواك. يعني حضرتك لما تاكل أكلة لحمة تتوقع الشيخ هيثم مبني النهارده عشوة كباب ولا حاجة، بس لما تطلع بعد ما تاكل أكلة لحمة وتطلع السواك، طلع حتة لحمة من سنانك، بتريح سنانك صح؟ بتنضفها عشان ما تسوش. ده اسمها ايه؟ تنظيف للأسنان. اهي العمل اليسير ده وانت بتنظف سنانك عشان ما تسوش تنال به أعظم ما يطلبه مخلوق، غاية وقرة عيون الموحدين ونهاية أمر الصادقين، وأكثر سؤال يسأله جميع المخلوقين. أعظم حاجة إنك تطلبها إن ربنا يرضى عنك، اللي هي أعلى من الجنة زي ما أنتم عارفين. أنا أعطيكم أفضل من ذلك، وأي شيء أفضل من ذلك أفضل من الجنة، وأحل عليكم رضواني. ساعتها ترى ربنا لو رضى عليك تشوفه. فأفضل شيء إن ربنا يرضى عنك. تاخد رضا ربنا ده بإيه؟ حتة سواك. كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، كما روى النسائي من حديث عمار صحيح الألباني، وأن النسائي من حديث عمار أو غيره، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: السواك مطهرة للفم مرضاة للرب. ده كنز ولا لا؟ اه والله كنز. تنظف سنانك وتاخد اللي أعلى من الجنة، اه والله ده كنز. وهكذا كنوز السنة كثيرة جدا. يعني أنا أذكر إن كان في محاضرتين، محاضرة كانت بعنوان كنوز الحسنات، ذكرتها وقتها في قناة الناس من حوالي 7-8 سنين. وبعدها على طول قلت محاضرة في قناة الخارجية بعدها على طول، كانت تكملة لها بس غيرت الاسم من كنوز الحسنات إلى عبادة الأذكياء، أو كان في قناة الناس عبادة الأذكياء، وفي الخارجية كنوز الحسنات، حوالي 8 سنين. تخيل يا أخوانا، دي تقريبا من أكثر المحاضرات اللي كان لها قبول. أنا فوجئت إن نايل سات عامل إحصائية إن المحاضرة دي سمعها 40 مليون أو استقبلها 40 مليون طبق. فوجئت إن واحدة أختي بتتصل بيا من السعودية تقول لي بفضل الله أنا كتبت الكنوز دي، العبادات دي كتبتها وصورتها ب100,000 نسخة، وزعناها في أكبر مساجد جدة بفضل الله تعالى. الجمعة الجاية هيوزع زيهم أو ضعفهم قدام الحرم. أنا مش بقول لأن ده كلام، لا، لأن ده كلام النبي، لأن دي كنوز في سنة النبي عليه الصلاة والسلام. كل ما في الأمر إن أنا قلت هم خدوا الكنوز أهي، بينتهم شوية من الكنوز. كل مرة حضرتك ذكرت منها الزواج واللحية. نعم صح؟ نعم. دي كنوز، دي كنوز حسنات. إنما عبادة الأذكياء كان في حاجات تانية كتير منها. مثلا على سبيل المثال حديث أبي أمامة الباهلي الذي رواه الطبراني وغيره صححه الألباني، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال لأبي أمامة: ألا أدلك على ما هو أكثر من ذكرك الله الليل والنهار؟ أقول لك على عبادة، على دعاء تقوله أحسن من إنك تذكر ربنا ليل نهار متصل في دعاء بعمرك كله. تقول: الحمد لله عدد ما خلق، الحمد لله ملء ما خلق، الحمد لله عدد ما في السماوات والأرض، الحمد لله عدد ما أحصى كتابه، والحمد لله على ما أحصى كتابه، والحمد لله عدد كل شيء، والحمد لله ملء كل شيء، وتسبح الله مثلهن، تعلمهن وعلمهن عاقبك من بعدك. يعني الحمد لله 7 صيغ، وسبحان الله برضه زي نفس ال7 صيغ أكثر من إنك تعبد ربنا أو تذكر ربنا ليل نهار. يعني ده كنز من كنوز الحسنات. العلماء بيقولوا ما نعلم في سنة النبي صلى الله عليه وسلم، يعني من ضمن كنوز السنة ما نعلم في سنة النبي صلى الله عليه وسلم حديثا أعظم أجرا من هذا الحديث اللي أنا هقوله ده الجاي ده. حديث أوس بن أوس الثقفي الذي رواه الإمام أحمد وأصحاب السنن الأربعة أبو داود والترمذي والنسائي وابن ماجه، وراه الحاكم في المستدرك، وهو في الصحيحين صحيح ابن خزيمة وصحيح ابن حبان.
من حديث أوس بن أوس الثقفي وصححه الألباني أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من غسل يوم الجمعة واغتسل ثم بكر وابتكر ومشى ولم يركب ودنا من الإمام واستمع وأنصت ولم يلغو 10 شروط. يعني تروح الجمعة بدري وتتصدق وتقعد قريب من الإمام وتسمع كويس وتنصت وما تنتبهش أي حاجة تانية إلا الكلام اللي أنت قدامك. إيه الأجر؟ قال النبي صلى الله عليه وسلم: كتب الله له بكل خطوة يخطوها إلى المسجد عمل سنة، أجر صيامها وقيامها. كل خطوة أنت لو حسبتها، ده كلام محسوب، يعني أنت حضرتك لو الدقيقة بتاخد منك 100 خطوة تقريبا، الدقيقة بتاخد 100 خطوة، يبقى لو بينك وبين المسجد 5 دقايق بكام؟ ب 500 خطوة. 500 خطوة، الخطوة بسنة، الخطوة بسنة. سنة إيه؟ سنة صائم بالنهار قائم بالليل، صائم لا تفطر وقائم لا تفتر. ده الكلام ده بالخطوة، يعني 500 خطوة في 5 دقايق للمسجد لو عملتها مرة، لو بينك وبين المسجد 10 دقايق ب1000 سنة صائم قائم، عمر إلى أعمار إلى عمرك. أهو ده كنز من كنوز السنة. عاوزين نطلع للناس الحاجات دي، لأن هو ميزان يا إخواننا. إن الحسنات يذهبن السيئات، هو ميزان حسنات وسيئات. ذنوبنا ما نعرفش نعدها، لازم بقى تكون لك رصيد كبير من الحسنات، عشان لو في دي قصاد دي حاول تشيل. احنا في غيبة كتير، الناس هتاخد حسنات دي جاهزة، حسنات هتاخدها منك يوم القيامة جاهزة. الغيبة والنميمة والجلسات الحاجات دي هتضيع حسنات كتير، لازم يكون لك رصيد كبير عشان ما تفاجئش يوم القيامة انك افلست. اهي دي كنوز، وحاول ان نستخرجها، وده دور اخونا حبيبي الشيخ هيثم النبيل ربنا يحفظه انه يطلعها لنا بقى دي. عاوزين الموقع يبقى دي فيه كنوز، كل يوم كنز. زي ما الاخ هيثم ربنا يحفظه ذكرنا من ضمن الكنوز اللحية. اللحية دي كنز. ازاي كنز؟ انت حضرتك اول ما ارتحيت فعلت واجبا اوجبه رسول الله عليه الصلاه والسلام، وانت واقف بتصلي الفرض، طول ما انت بتصلي بيتكتب حسنات، صح؟ ليه؟ لانك بتعمل الفرض، متلبس بالعباده. برضه كده كذلك، طول ما انت متلبس باللحيه، طول ما انت ملتحي تنفيذا لواجب اوجبه النبي عليه الصلاه والسلام، طول ما انت ملتحي ملك الحسنات ما وقفش. يعني وانت نايم بتتكتب حسنات، وانت بتاكل، وانت بتلعب، وانت بتذاكر، وانت بتعصي، حتى لو في معصيه برضه انت في اللحيه عامل سنه واجبه، طول ما انت عاملها بتكتب حسنات. يعني هذه عباده لا يتوقف ملك الحسنات عن كتابه الحسنات لك لانك فيها، صح؟ انت في العباده مأمون فيها. ده كنز يضيع، ده كنز يضيع. كذلك الزواج زي ما انت قلت، انا في حاجات كتير جدا، بس انا بذكر اسباب ونترك بقى الكلام اللي يكون كل ما قطع الحسنات تكفى خير. فبابك هذا بابك يا شيخ هيثم، ربنا يحفظك. يعني لعل الله تعالى ان يعطيك اجورا لا تدور بالبال ولا تخطر بالخيال. انت ما بتعرفش مش 100,000 هو 100,000 هو 100,000 كم واحد بيقول بقى وكم واحد بيبلغ، كم واحد بيدي، انت ما بتعرفش تعدها، لكنها عند الله جل وعلا محسوبه سبحانه وتعالى. لا توكي فيوكي الله عليك، ما تحسبش عن ربنا. الله جل وعلا رب طاعة من الطاعات أو حديثا كتبته أو نشرته هو ده السبب دخولك الجنة. فنسأل الله تعالى يعني أن يستعملنا إياكم في نشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم، ويكفيك شرفا من سن في الإسلام سنة حسنة فله أجرها وأجر من عمل بها إلى يوم القيامة من غير أن ينقص من أجورهم شيئا والعكس بالعكس. نسأل الله تعالى أن يستعملنا إياكم في نشر سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأن يجعلنا إياكم من أهلها ومن العاملين بها، وأن يلحقنا بالنبي صلى الله عليه وسلم في أعلى جنات الكل، إنه لي ذلك والقدر عليه. وكما قال النبي صلى الله عليه وسلم: من لم يشكر الناس لم يشكر الله. فنشكر الله جل وعلا أولا وآخرا، ثم نشكر أخانا الشيخ هيثم النبيل على جهده المبارك في هذه السلسلة أو هذه السلاسل المتتابعة في كنوز السنة، ونشكر لكل من ساهم ولكل من شارك من إخواننا الدعاة وإخواننا المشاركين فيها. جزاكم الله خيرا. الشكر لكم وصلا من الله